الحمد لله حنا الان كنتواجدوا في واحد البلاصه سميتها تفرانت عند العائله ديال سميه. عندنا ديال سميه جينا نشوفوها صله الرحم معاه، تواصلوا مع المسكينه كشحال هذه ما جينا البلاصه هذه. ونيت انا كانت سميه جيت اول مره باش نخطب سميه، كانت ساكنه هنا يعني هنا في الدار ديالهم، هنا هذه الدار ديال سميه.
ما كتخليناش نحسوا بالقنطه وكنحسوا بالراحه النفسيه. والحمد لله الحمد لله الحمد لله والشكر لله. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو اللي قدمته اليوم لكم. تبقوا على خير.